عسلامة ومرحبا بكم على تلفزة تيفي. بنزرت المدينة الذكية بيزيرت سمارت سيتي، تظاهرة عرفتها مدينة بنزرت أيام 26 و 27 أفريل 2017. كيفاش بدات الفكرة؟ شنية بنزرت المدينة الذكية؟ هذا كل باش نشوفوه مع ضيفي برهان الذوادي، المنسق العام للتظاهرة ورئيس جمعية بنزرت 2050. مرحبا برهان. مرحبا بك هارون ومرحبا بمشاهدين تلفزة تيفي. مرحبا. قبل ما نبداو الحوار نشوفوا هذا التقرير ثم نعود. Monsieur le ministre, monsieur le secrétaire d'État, monsieur le gouverneur, madame la présidente de l'UTICA, mesdames et messieurs, au nom de toute l'équipe d'organisation, je vous souhaite la bienvenue à la première édition de Bizerte Smart City. أبلغ لكون اليوم ثم حاجة اكسبسيونيل في بنزرت. أنا صباح 7 تاع الصباح ندور في بنزرت، شعرت بلي كون ثم ان ايفينمون يا كيلكو شوز كي va se passer à Bizerte aujourd'hui. Et quand on est politicien, on est supposé, si on est dans le gouvernement, être ministre de tous les Tunisiens. Mais on ne peut s'empêcher d'avoir le cœur là où on a été, d'avoir le cœur à Bizerte. Je vous prie d'accueillir Monsieur Mahdi Mengharbeya, ministre des Relations avec les instances constitutionnelles et la société civile et les droits de l'homme. صباح الخير الناس الكل. سيد وزير الشؤون المحلية والبيئة، سيد ولي بنزرت، سيد رئيس الاتحاد التونسي للصناعة والتجارة والصناعات التقليدية، السادة نواب الشعب، سيدات والسادة ممثلي البعثات الدبلوماسية، سيدات والسادة الإطارات الجهوية ببنزرت، سيدات والسادة ممثلي المجتمع المدني والإعلام، السيد برهان الذوادي رئيس جمعية بنزرت 2050. أود في بداية هذه الكلمة أن أرحب أصالة عن نفسي ونيابة عن السيد يوسف الشاهد رئيس حكومة الوحدة الوطنية وباسمكم جميعا بضيوف بنزرت الكرام. مرحبا بكم في بنزرت. بنزرت سمارت سيتي، بنزرت المدينة الذكية، التجربة النموذجية الأولى من نوعها في تونس. مشروع بنزرت المدينة الذكية اللي يهدف لتحديد ملامح وخصوصيات مدينة بنزرت سنة 2050 من خلال استشراف بنيتها الأساسية في كل القطاعات وخاصة الحيوية، واستقطاب الاستثمارات في المجالات الواعدة كما تكنولوجيا الاتصال والطاقة المتجددة. Bon, c'est alors c'est bien gentil, vous êtes bien smart, comme le sont les Bizertins. وبارك فيكم الاستقبال هذايا. حبيت نقول حاجة، راهو لو ديسكور va être en français parce que c'est ce qu'on m'a dit. Donc قالوا لي حابة الديسكور بالفرنساوية لأن ما ثماش تراديكسيون ما نشوف فيه نسمع. فهمت؟ دونك حبيت نقول اللي نرحب الساعة ب سمارت مينيستر وسمارت جوفرنر وسمارت ديبيتي، خاطر ريالمون وسيدة سمارت رئيسة منظمة الأعراف. لأن ديما نقولها وقت نجي بنزرت قبيلة كنا في الولاية، قلت لما نجي بنزرت نلقى السيد الوالي والسادة النواب ديما مع بعضهم جو ممتاز. et c'est ce qui explique un peu حتى ظاهرة هذه. c'est un exemple بزاف في هذايا. Je vous prie d'accueillir Madame Ouidat Bouchamaoui. المحلية والبيئة، السيد وزير العلاقات مع المجتمع المدني وحقوق الإنسان، السيد والي بنزرت، السيد رئيس النيابة الخصوصية، السيد رئيس لجنة تنظيم سمارت سيتي بنزرت، السادة نواب الشعب، السادة الحضور، السيد رئيس الاتحاد الجهوي بنزرت السعادة العالمية، السادة أعضاء مكتب تنفيذي الاتحاد الجهوي بنزرت، السادة الإعلاميين، مرحبا بكم في بنزرت. شكرا على الاستضافة، أشعر بسعادة وفخر كبير بوجودي بينكم اليوم. إذن أود في البداية أن أتقدم بجزيل الشكر للمشرفين على هذه التظاهرة، مثمنة جهودهم ومبادراتهم القيمة التي تهدف إلى إرساء أول مدينة ذكية في تونس من خلال مشروع يكرس فعليا الشراكة بين القطاعين العام والخاص.
ندوة دولية تحت إشراف رئيس الحكومة وبحضور عدد من الوزراء والخبراء والمهندسين أصحاب المؤسسات والمستثمرين التوانسة والأجانب وتمثيليات دبلوماسية في تونس وشخصيات سياسية، بالإضافة للجمعيات الناشطة في المجتمع المدني، نواب الشعب، السلطات الجهوية والمحلية، منظمات وطنية وشركات خاصة كانوا حاضرين في الندوة هذه. مشروع باش يتنجز على امتداد 30 سنة في إطار الشراكة بين القطاعين العام والخاص، ويمكن أنه يوفر في مرحلته الأولى أكثر من 5000 موطن شغل. Je suis directeur au sein de la société Atos. C'est un grand groupe informatique français. C'est la plus vieille entreprise d'informatique dans le monde, créée en 1958. À l'époque, elle ne s'appelait pas Atos, mais aujourd'hui, donc, on est avec plus de 12 milliards d'euros de chiffre d'affaires par an, l'année 2016, 100 000 personnes dans le monde. Avec Metam, notre objectif, c'est que nos partenaires, tels que Bizerte Smart City, réalisent ces objectifs et Bizerte va être une ville intelligente. Merci à vous tous. Je voudrais vous dire que c'est un grand honneur aujourd'hui pour moi d'être parmi vous pour l'ouverture de la deuxième journée de l'événement Bizerte Smart City. Je voudrais vous dire que, indépendamment du côté officiel de la chose, il y a un côté aussi sentimental parce que moi aussi je suis né à Bizerte, donc pour moi il y a un côté sentimental aujourd'hui d'être là parmi vous et de parler de Bizerte Smart City. كما تمت مناقشة الاستراتيجيات الأنجع والمشاريع النموذجية لإرساء مدينة ذكية بالتعاون مع السلطة المحلية استناداً لتجارب المدن الضيفة. وتم عرض زادة أهم مكونات المشروع المتمثلة في إنشاء قطب جهوي للطاقات المتجددة وحاضنة للمؤسسات الناشئة الناشطة في مجالي الطاقة المتجددة والمدن الذكية، وزادة إحداث منطقة صناعية مينائية مخصصة للطاقات المتجددة وإعلان انتصاب عدد من المؤسسات المختصة في تكنولوجيا المعلومات ببنزرت. Je m'appelle Afef Bediefi, je suis senior manager chez Deloitte, un cabinet de conseil et d'audit international. Je suis senior manager en charge de toute l'activité secteur public et bailleur de fonds internationaux. Je suis vraiment ravie d'être parmi vous aujourd'hui. L'atelier نتاعنا sur la mobilité il était très riche وكان فيه مشاركة كبيرة وخلطنا باش خرجنا 7 initiations difficilement. Je me présente Hassan Jaberi, je fais partie des conseillers référents de la création d'entreprise dans le programme PEP de l'UNOPS.
et je vais vous présenter le rapport de la workshop de gestion de déchets qui était animé par notre ami Philippe Donadieu. Je suis Slim Baratli, je suis le CEO de la société Proxwell. On est une société de services tunisienne et on a différentes entités ailleurs et on est spécialisé dans l'intégration logicielle et dans le monde des télécoms. Donc dans notre groupe, IoT, c'est l'Internet of Things. En fait, c'est la technologie qui permet de supporter les différents thèmes déjà abordés. Monsieur le secrétaire d'État, monsieur le gouverneur, mesdames les députés, messieurs et mesdames les directeurs régionaux, merci beaucoup pour cette présence active hier et aujourd'hui. Les ateliers, je pense que c'est une réussite. L'équipe de l'hôtel que je remercie particulièrement parce qu'ils étaient là, ils ont fait les efforts qu'ils pouvaient. Mais bon, après, merci en tout cas, merci pour l'équipe andalousienne. اليوم عطينا شباب بنزرت أعطى درس في التفكير، درس في الريفليكسيون، درس في أن نجموا راهو إذا كان نحكيو على الجوفرنانس لوكال، إذا كان نحكيو على الحوكمة المحلية، ça commence par des journées de réflexion comme hier et aujourd'hui. Excusez-moi, merci à tous les participants, merci à tous nos chers invités de la France, de l'Espagne et aussi de l'Italie. Permettez-moi aussi de remercier M. Hicham Ahmed, secrétaire d'État auprès du ministre du Transport, pour sa disponibilité aujourd'hui. Merci à tous pour votre forte contribution aux travaux des 6 workshops dont je rappelle les thématiques. Le premier, c'est le plan stratégique Bizerte Smart City. Le deuxième, c'est l'énergie City. Le troisième, la mobilité et le transport en commun. Le quatrième, c'est la gestion des déchets. Et le cinquième, c'est l'aménagement et bâtiments intelligents. Et le sixième, c'est l'Internet, ou bien l'Internet des objets. ONG, structure, personnalité, compétences pour y contribuer. En vous informant que vos remarques et propositions seront prises en considération
سيتي بنزرت المدينة الذكية هي تجربة نموذجية ممكن إنها تكون قاطرة لبقية جهات الجمهورية ودعوة لجميع القوى الحية من منظمات مجتمع مدني أحزاب أنها تاخذ ملف التنمية المستدامة بأيديها في إطار ممارسة حقيقية وفعلية للامركزية وللحوكمة المحلية. برهان الذوادي المنسق العام لتظاهرة بنزرت المدينة الذكية، رئيس جمعية بنزرت 2050. كان تحكي لنا برهان كيفاش بدات هذه التظاهرة؟ منين جات الفكرة؟ والله الفكرة جات من برنامج حلمنا به بارتير دو 2009 من 2009. دونك البرنامج هذايا بازي على اسونسيالمون كان ملول بازي على حاجتين مهمين برشا اللي هما ارساء سياسة تعمير استباقية وناجعة لولاية بنزرت والمدينة بنزرت اون بارتيكولير. دونك هذايا الفكرة الأولانية، البرانسيب الأولاني. البرانسيب الثاني كان حلم زاد كيف هو ارساء سياسه تعقيه لبنزرت باش تكون ولايه بنزرت وتكون جهه بنزرت ان تيريتوار ا انرجي بوزيتيف في هوريزون قريب. دونك من الاول بدينا بالفكره هذه، خدمنا على الوربانيزم. مش معناتها هذايا؟ خدمنا على كيفاش بنزرت باش تكون عام 2050 تو سامبلومون، كيفاش حلمنا بها عام 2050 كيفاش باش تكون، كيفاش باش نسيركوليو فيها، كيفاش باش نتنقلوا فيها، كيفاش نتحركوا فيها، منين باش نجيبوا الطاقه نتاعنا، كيفاش باش نتصرفوا في الماء نتاعنا نتاع لو بلوفيال، كيفاش نبروفيتيو من المعطيات الطبيعيه اللي عندنا ومن الطاقه نتاع الطبيعه اللي عندنا اللي هي الغابه اللي هي البحر اللي هي الكنال اللي هي اللاك اللي هي الليلاك اللي عندنا في بنزرت. هذا الكل تصورناه في مشهد، تصورناه في كونسيبت اللي هو بيزيرت فيل دورابل، كيفاش باش تكون بنزرت مدينه حديقه اونتر غيومي في موفى 2040 ولا 2050. بدات من فميك الفكره حتى لين اون رونكونتر 2015 2016 خلتنا نخموا ونطمحوا بحاجه اكثر من هكاكا اللي هي سمارت سيتي. سمارت سيتي جات من رونكونتر مع شاب اسمه انيس بوصبيح من غرونوبل، تونسي من يسكن يعيش في غرونوبل، اللي كي راه الخدمه اللي خدمناها الكل في الجمعيه وراه الانرجي اللي حاطينها الكل وراه لا برودكسيون سورتو لي دوسي اللي خادمينهم الكل، قال بيسكو هو يخدم في تكنولوجيات الاتصال، قال راهو لا نوسيون دو سمارت سيتي تنجم تعطي عليها تعطيها اكثر كريديبيليتي وتعطيها اكثر امباكت سور لو بلان ايكونوميك للبلاد. فميك بنينا مع بعضنا 2016 بدينا مع بعضنا فكره خلق هالكونسيبت هذايا نتاع بيزيرت سمارت سيتي، وخدمنا عليه حتى لين خلطنا لليفينمون اللي شفتوا اللي كوفريتوه سيادتكم. اللي فهمته من كلامك برهان اليوم انه انتم مجموعه من الشباب، جمعيه، عندكم اخصائيين انكم تقدموا تصورات، معناها قمتوا بدراسات. انت تو كنت تحكي لي على بنزرت كوجهه للطاقه البديله، تحكي لي على بنزرت كيفيه تعميرها، معناها نحكيو على ان بلان داميناجمون، نحكيو على اليوربانيزم، نحكيو على الطاقات المتجدده. انتم كجمعيه هذايا خممتوا فيه وقدمتوا تصورات. فهمني اكثر معناها. والله الجمعيه في حد ذاتها متكونه من العديد من الخبراء في المجالات هذيا، اي دون جو في بارتي، دونك انا مختص في سياسات التعمير. دونك وعندنا بطبيعه دي اسوسيي وعندنا دي بارتنير اللي نخدموا معاهم في الخدمه نتاعنا نتاع كل يوم. دونك نشاركوهم ونبروفيتيو من لي كومبيتونس نتاعهم باش نجموا نخدموا بهم بلادنا ونخدموا بهم جمعياتنا. دونك هذا خلينا نخلقوا بطبيعه لجنه نتاع تنظيم اسمها بنزرت المدينه المستدامه. لجنة التنظيم هذه فيها السلطة الجهوية، السلطة المحلية، فيها الوزارات، وزارة البيئة والجماعات المحلية ووزارة حقوق الإنسان والعلاقة مع مجلس النواب. دونك وفما بطبيعه شركات وفما السي جي دي ار اللي هي الكوميساريا جينيرال دو ديفلوبمون ريجيونال اللي بطبيعه الكل مع بعضنا خططنا للتنظيم نتاع التظاهره هذه في اطار بطبيعه محدد. المنطلق نتاعو كان المخطط الخماسي نتاع الدوله باش نجموا بطبيعه الكلام نتاعنا يكون الى دو سونس، الكلام نتاعنا يكون عنده معنى ويتحقق. معناتها صحيح قبل حكيت على احلام، من الاحلام هذه حطيناها في اطار اللي نجموا نحققوهم بها. كيفاش تفاعلوا اهالي بنزرت مع تظاهره بنزرت 2050؟ والله اهالي بنزرت تفاعلوا مع بيزيرت سمارت سيتي ككونسيبت برشا طرق.
فما شكون يسو رونسيني وشافوا وجاوا حضروا وتبعوا وتفاعلوا بطريقه ايجابيه. فما شكون ما فهموا حتى شيء وقعدوا يسالوا باش يفهموا واش معناتها ويفهموا شنو، يفهموا البرانسيب شنو. وفما شكون بطبيعه ما فهموا حتى شيء وقعدوا معناتها يحكيوا في حكايات غالطه alors qu'ils auraient pu poser des questions للعباد والمنظمين. وفما شكون خلطوا بين برشا حاجات اخرين، خلطوا بين البروفيسيونيل والاسوسياتيف، خلطوا بين الدوله والخاص، خلطوا بين برشا حاجات. واللي نبروفيتي من المنبر هذايا باش نوجه لهم الدعوه باش اللي يحب يفهم حاجه على بيزيرت سمارت سيتي يتفضل في الكيو جي نتاعنا في الكوركينج بزنس سنتر في زرزونه، يجيو ونجموا نحكيوا لهم، ونجموا نعطيهم دوكيومونتاسيون، ونجموا نفسروا لهم شنو هو الامباكت نتاع البروجي هذايا ليهم ولولادهم. كيفاش كانوا المشاركين؟ هل المشاركين كانوا من مدينه بنزرت ولا جاوكم مشاركين من مدن اخرى معناها على المستوى الوطني؟ كان تحكي لنا كيفاش شكون اللي شارك في التظاهره؟ اليوم عندنا في الستاتستيك نتاع السيت انترنت نتاعنا ونتاع لي انسكريبسيون اون لين اللي حطيناهم اون اوفر باش نجموا ننظموا التظاهره هذيا، عندنا ابوبري 1500 مشارك الكل في الكل بين عن نهارين نتاع ليفينمون بلوس لو كوكتيل. دونك هال 1500 مشارك هذوما اشترهم شركات، اشترهم عباد شركات من تونس ومن الخارج ومن كامل جهات الجمهوريه. دونك عندنا عباد من قفصه جات، عندنا عباد من سوسه، عندنا عباد من باجه، عندنا عباد من الحمامات، من نابل، من تونس العاصمه بطبيعه بكثرهم داير من تونس العاصمه، وبطبيعه من بنزرت. دونك هذه الكاتيجوري الاولانيه. بعد فما الكاتيجوري فيها الموظفين. بطبيعه احنا عملنا اتصالاتنا بالوزارات المعنيه واللي يهمها الامر هذايا الكل، وبعثوا لنا العديد من المسؤولين والعديد من الموظفين في الدوله وفي الوزارات اللي معناتها يزابورد لا تيماتيك دو لا فيل بصفه عامه. دونك هذايا الكاتيجوري. بعد فما بطبيعه عملنا كوتا للطلبه. دونك فما طلبه كيف موجودين وحضروا معنا في التظاهر هذه. بطبيعه فما المسؤولين الجهويين نتاعنا القائمين زاد كيف على التنظيم والحارسين معنا على نجاح التظاهره هذه. شنو ما اهم المكونات تاع التظاهره؟ معناها شو عملتوا ايام 26 و27؟ شنو ما كانوا المكونات تاع التظاهره هذه؟ طبيعي. دونك التظاهره هذه كانت مقسومه كما قلت سيادتك على نهارين. دونك نهارين هذوما مقسومين على دو مانيير دو بريزونتي لي شوز. النهار الاولاني سيتي اون بلينيير فيها بطبيعه لو بروتوكولير ليي للانتيغراسيون تاع البروجي هذايا في برنامج الدوله. ووزاره البيئه والجماعات المحليه اترافير سي رياض المؤخر معناتها قدم لنا اللي هالمشروع هذايا سوف يقع عند ادماجه وسوف يندرج في البرنامج نتاع الدوله اللي موجود في المخطط اللي هو لي فيل دورابل في تونس، المدن المستدامه في تونس. دونك واحنا اترافير لو بروجي نتاعنا كنا معناتها عندنا اون سيغتين لونغور دافونس بارابور ا سا، وان شاء الله باش نبداو نخدموا فيه دون لو كادر دو وزاره البيئه والجماعات المحليه. وفما الفولي الثاني نتاع التظاهره كان نتاع النهار الاولاني كان تقديم شنو هي سمارت سيتي، اش معناتها سمارت سيتي، وعلاش سمارت سيتي هذه باش نعملوها، والتجارب زاد كيف اللي موجودين في العالم نتاع السمارت سيتي. خلينا نستغل الفرصه، وشنو هي سمارت سيتي؟ كنت تحكي لنا والله السمارت سيتي هي سي مدينه ذكيه. دونك بالترادكسيون فادير ليترال نتاعها الحرفيه، لكن هي ابعد من مدينه ذكيه، هي مدينه فينالمون يطيب فيها العيش. يطيب فيها العيش سور 3 اكس. الاكس الاولاني هي مدينه مفتوحه للجميع. هي مدينه انجينيوز، مدينه نستعملوا فيها التكنولوجيات الاتصال، ونستعملوا فيها كل اللي متوفر عنا من تكنولوجيا باش نسهلوا عيشتنا نتاع كل يوم. وكذلك هي مدينه نظيفه، وهي مدينه خضراء دون مانيير جينيرال. سي اون فيل فيرت، سي اون فيل اللي العيشه فيها تكون وفقا لللوجيك نتاع التنميه المستدامه. معناها اليوم من خلال جمعيتكم انتم ومن خلال هذه التظاهره تسعوا انهم تكون بنزرت مدينه ذكيه، مدينه نظيفه، ومدينه يطيب فيها العيش.
هذا اليوم السؤال يطرح وهذا شفناه حتى على مستوى، حتى على صفحات التواصل الاجتماعي، حتى على صفحتكم انتم بنزرة المدينة الذكية، انه العديد من الناس قاعدين يتسائلوا اليوم. نحكيو على بنزرة 2050، المواطن البسيط يشوف نحطه في موعد بعيد 2050، موش يرى في روحه في 2050. اليوم كيفاش باش تحققوه هذا؟ كيفاش باش تبداو تخدموا فيه هذا؟ والله المواطن يرى في روحه في 2050 شيء بعيد عليه، سوف فما عباد قررت باش تخدم على البروسبكتيف، باش تخدم على الاستشراف، باش تخدم على 2050 و2060 ومام 2100. وفما عباد اللي خدمتها باش تخدم على كل يوم، وباش تخدم كما يقولوا تو في شبكات التواصل الاجتماعي، يحكيوا على البوبال، يحكيوا على الطرقات، يحكيوا هذيك حاجات نتاع كل يوم، نتاع اليوم. فما عباد، فما مختصين يتلاهوا بها، فما جمعيات يتلاهوا بها. احنا لوبجي سوسيال نتاع الجمعيه نتاعنا ونتاع شركائنا زاد كيف اللي معانا، اون لوكورونس جمعيه هيبودياريتوس. دونك نحكيوا على المستقبل نتاع البلاد، ما نخدموش على رواحنا، نخدموا لاولادنا. كي نقولوا نخدموا لاولادنا يلزمنا 2050 ديجا غدوه، دونك يلزمنا نبداو من تو، ورانا حقنا بدينا من البارح. واحنا اليوم اذا كان في الحاله هذه اليوم في تونس وفي الوضع هذا اللي احنا فيه، سيكو 30 40 سنه التالي ما خموش كيلكو بار في ليفولوسيون نتاع المدن نتاعنا، ما خموش في الكوليكت نتاع لي ديشي نتاعنا كيفاش تكون، ما خموش في الوربانيزاسيون نتاعنا كيفاش تكون، في الديمونسيونمون نتاع لي فواري، في الديمونسيونمون نتاع لي ريزو. في هذا الكل فما عباد مالوغوزمون خدموا خدمتهم، عملوا مجهوداتهم، لكن لو ريزولتا لا اليوم قاعدين نعيشوا فيه. والشيء اللي احنا كل يوم نعيشوا فيه واللي قاعدين نشوفوا فيه هو جاي من لو فات كو ما فماش نظره استشرافيه في وقت من الاوقات، وما فماش استراتيجي اللي تخلينا اون انتيسيب على باش يصير 2050 اي اون انتيسيب ميم على باش يصير في 2100. وهذا الكل نربطه انا بالعديد من المداخلات نتاع المختصين، منهم سي نعمان الفاري اللي يقول لك التكنولوجيا معناتها ماشيه بفيتاس كبيره، والبلاد ولا فيل في تونس ماشيه بفيتاس صغيره، بنسق صغير. دونك وكيفاش نعملوا باش نقربوا النسق نتاع لي زان اي لي زوتر ببعضهم؟ يبقى يلزمنا نخدموا، يلزمنا نستشرفوا باش نعرفوا نموا المشاريع اللي باش نبرمجوهم جدد يكونوا مطابقين للإيفولوسيون نتاع التكنولوجيا. كي تحكي لي على التعمير، وكي تحكي لي على التكنولوجيا، وكي تحكي لي على المواصلات، كيفاش التنسيق مع السلطات الجهويه؟ معناها هل انه الجمعيه اليوم انتم فهمني كيفاش علاقتكم على المستوى الجهوي؟ كيفاش يتم التنسيق بين السلطات؟ هذه مشروع نتاع دوله، هذه برامج نتاع دوله. انتم كجمعيه وين الحلقه نتاع الربط ما بينكم وما بين الدوله؟ والله الحلقه نتاع الربط بيننا وبين الدوله هي الدوله فينا واحنا فيها دون مانيير جينيرال. علاش؟ على خاطر قلت لك من الاول راهو التنظيم نتاع التظاهره والبرنامج هذايا، خاطر مش كان تظاهره هو برنامج، والبرنامج هذايا اليوم فيه ان كوميتي دورغانيزاسيون، يعني كوميتي يتبع فيه ان كوميتي دو بيلوتاج. الكوميتي هذايا فيه جمعيات، فيه الولايه، فيه البلديه، وفيه زوز وزارات، وفيه زوز منظمات، فيه شامبر دو كوميرس والتيكا، وفيه شركات. هالشراكه هذيا بين الدوله وبين المواطنين وبين الشركات وبين المنظمات تخلي الموضوع هذايا يكون في وسط الدوله فينالمون، باش يكون جيري اترافير ان اورغانيزم اللي ان شاء الله باش نسعاو للخلقان نتاعو ولتحقيقه والميزون اوفر نتاعو، باش يجموا جوستومون نحكيو على لو كوتي ترانسفيرسال اللي تحكي عليه. تقول لي انت مشروع دوله، بيان سور مشروع دوله يمس الماء، يمس الطاقه، يمس التعمير، يمس البناء، يمس البرمجه، يمس الاداره، يمس السيكوريتي، يمس برشا حاجات. دونك ما ينجم يكون كان في اطار دوله وفي اطار قانون وفي اطار تشريع خاص اللي باش نحاولوا ان شاء الله نسهلوا جوستومون على المشرع وعلى النواب اللي هما يفون بارتي زاد كيف انتيغرونت في البرنامج هذايا. خاطر بالطبيعه بنزرة المدينه المستدامه لجنه التنظيم هذيا فيها نواب، دونك عندنا كيف نحبوا نمسوا مسينا اترافير سا السلطه التشريعيه باش نجموا زاد كيف نسهلوا الميزون بلاس والميزون اوفر نتاع البرنامج هذايا اترافير دي تكست دو لوا زاد كيف. شفنا في العديد من المقالات برهان يتحدثوا على بنزرة المدينة الذكية اليوم باش تخلق أكثر من 6000 موطن شغل. كيفاش هذا؟
والله بنزرت المدينه الذكيه كبرنامج يجب يخلق ما نعطيش شيفر، يجب يخلق اكثر برشا من اللي شيفر هذوما اللي نسمعوا فيهم اللي ما نعرفش كيفاش خرجوا. مي مش مشكله، سوات في المرحله الاولى نتاعو يجب يخلق حتى اكثر من الشيفر هذاك كي ايتي انونسي بقى اترافير لي بروجي لي اوز انرجي رينوفلابل. اليوم بنزرت سي ان جيزمون ايوليان، والجيزمون ايوليان هذا اللي عندنا في بنزرت باش نجموا نستغلوه، باش نجموا نخدموا عليه، وباش نجموا نثمنوه ويكون مثمن على او نيفو ريجيونال. فما برنامج كامل تصورناه واللي وقع تقديمه اللي هو لا كرياسيون دان بول ديكسيلونس ريجيونال ديديي اوز انرجي رينوفلابل. شنو هذايا؟ هو قطب تنموي مختص في الطاقات المتجدده اللي يلزم يتخلق في بنزرت باش يكبتي يعمل البروموسيون تاع الفيليير هذايا اللي او نيفو ريجيونال ناسيونال وانترناسيونال، باش يثمن الاراضي اللي يجب تصير عليها المشاريع هذيا، ويعمل الانترفاس مع الدوله ومع ملاك الدوله في الكابتاسيون تاع الفونسي هذايا، وباش يخدم على لا ميزون بلاس دون اندستري سبيسياليزي في لي انرجي رينوفلابل، وباش يخدم زاد كيف على لا ميزون بلاس دان بروغرام لوجيستيك اي دونتربريز دو لوجيستيك ونقل بحري خاص بالطاقات المتجدده. وبالطبيعه فما انترفاس مهمه برشا مع وزاره التعليم العالي والبحث العلمي، اللي كيفاش ندخلوا البحث العلمي والتعليم العالي في المنظومه نتاع الاقطاب هذيا اللي تخلينا الطلبه نتاعنا ديريكتومون يخدموا على حاجات اللي تخليهم تو سويت يلقاو مواطن شغل، وليس بالعكس. معناتها لو مارشي لا نكونوا له العباد باش يخدموا فيه، والعباد يبداو يتكونوا ويبداو عارفين رواحهم باش يخدموا من الاول اترافير دي سيستيم دالتيرنونس اللي يخليهم تو سويت يسون ريكروتي. معناها اليوم في بنزرت عندنا اليد العامله معناها اللي تنجم تستقطب مثل هذه المشاريع. اليوم هل في مدينه بنزرت ولا ولايه بنزرت في العموم هل اليوم عندها طاقه نتاع، عندها عمال عندهم لي كاليفيكاسيون نيسيسير باش ينجموا معناها نوعيه هذه المشاريع؟ خصوصا ان نحكيو على تو المشروع اللي كنت تحكي لنا عليه سي برهان، معناها تحكي لي على مشروع الطاقه انتاج الطاقه الهوائيه اللي نعرفه اللي هو معناها يستعمل في تكنولوجيا متطوره ويلزموا يد عامله مختصه. هل اليوم لما نحكيو على 6000 و7000 موطن شغل قادر سوق الشغل اليوم في بنزرت ان يستخدم مثل هذه المشاريع؟ والله كان فما بلاصه في تونس قادره باش تستقطب مثل هالمشاريع راهي بنزرت. علاش؟ على خاطر بنزرت عندها ان هيستوريك اندستريال مهم برشا. دونك بتعرفوا مع وقت الاستقلال دونك فما الارسونال، دونك بنزرت نصلحوا في لي باتو ونخدموا في لي باتو دوبوي بلو دو 100 ans ميم. دونك والاندستري نافال موجوده في بنزرت. عندنا لو كوتي بورتوير، وفي بنزرت عندنا اون اوبورتونيتي دو كرياسيون دون زيبر دون زون اندستريال بورتوير ديدي اوز انرجي رينوفلابل. هي ان فيت ميناء خاص بالطاقات المتجدده وخاص بالليزيوليان فينالمون بالفابريكاسيون دي زيوليان. دونك علاش؟ على خاطر سي دي بياس كبار، اجسام كبار، والاجسام هذيا كي تبدا تتصنع على الميناء ديريكتومون تولي الوجهه تونس، الوجهه الصناعيه التونسيه كومبيتيتيف في الميديتراني اترافير سو جونغ دامبلونتاسيون دو زون داكتيفيتي. دونك نوليو كومبيتيتيف باش ينجم الايوليان المصنوعه في تونس تتكلف ارخص من الايوليان اللي مصنوعه عند الجيران ولا مصنوعه دو لوت كوتي دو لا ميديتراني، اللي تخلينا نجموا نسوقوا المنتوج نتاعنا ابارتيغ من بنزرت. واليوم تحكي على اليد العامله، تعرف في بنزرت فما افو اوتوموبيل كبير برشا، نخدموا برشا الكابلاج نتاع السيارات. دونك لي توربين فينالمون تو سكي صناعات كهرو ميكانيكيه معناتها متطوره برشا في بنزرت. وتو سكي صناعه الكومبوزيت اللي للباتو زاد كيف لي ماتيريو كومبوزيت من الفيبر دو كربون الفيبر دو فير اي تو سكي بوا ايبوكسي كومباني، هذا كله صناعات متطوره برشا في بنزرت وموجوده برشا في بنزرت، وفما لا مان دوفر كاليفيي. وبالطبيعه فما الاجسام الكبار الميتاليك، الاجسام الكبار الحديديه. بالطبيعه عندنا معامل كبيره وتاريخيه اللي تصنع الاجسام الحديديه اللي تخلينا نجموا بالطبيعه نستقطبوا لي زاندستري ليي للطاقات المتجدده. وفما حاجه مهمه برشا قبل حكينا على الارتباط نتاع الصناعه هذه بالبحث العلمي بصفه عامه. سكو اليوم يلزمنا نحضروا البلاتفورم هذه اللي نحكيو عليها دو موجوده في البرنامج نتاعنا. البلاتفورم هذه اللي اسمها زيبر زون اندستريال بورتوير ديدي اوز انرجي رينوفلابل، هذه باش تخلق افيك ان نوفو كونسيبت اللي تصير فيه احنا كجهه
باش نستقطبوا ديريكتومون بطبيعه سو لا كوبول اي سو لو شابو نتاع الدوله والفيبا سيغتينمون باش نجموا نستقطبوا لي توربينيي ولي توربينيي هذوما باش نحطوا لهم على ذمتهم احنا لي بلاتفورم اللي باش يصنعوا فيهم. لي توربينيي هما اللي يصنعوا البروسيس نتاع الطاقه المتجدده، معناتها لي توربينيي هما اللي يصنعوا لا بيس ميتريس اللي هي لا توربين اللي هو الجينيراتور نتاع الضوء بالطبيعه. دونك هذوما باش نحاولوا نستقطبوهم اوتور دو سا اترافير ان كونسيبت جديد اللي هو ليي للميز اون بلاس دو لاكتيفيتي اون كلي اون معاهم. معناتها احنا باش نحضروا لهم كل شيء، هما يجيو ونيغوسيو معاهم ان ترانسفير دو كومبيتونس على 5 10 15 سنه باش ولادنا 10 15 و20 سنه اخرين يوليو يخدموا هما بيدهم leur propre turbine et non pas نقعدوا éternellement les sous-traitants du monde. معناتها ماناش في لوجيك نتاع سو-تريتونس، ماناش في لوجيك نتاع نخدم ونعاود نبيع بركه، يلزمني نصنع، يلزمني نطور، يلزمني نخلي لولادي المجال باش يوليو يصنعوا حاجات à forte valeur ajoutée بقيمه مضافه كبيره et non pas le simple sous-traitant نتاع تحويل جاب لي حديده رجعتها له قطعه ويعاود يهزها. لا، يلزم حتى من الكوتي تكنولوجيك نتاعنا نخدموا عليه à travers ce genre de concept اللي هما يتخدموا d'une manière inclusive d'une manière عامه. هو باهي برشا اللي تقول فيه اليوم برهان وحلبة كبيرة هذه، ونتمناو معناها كل التوفيق كل النجاح لمشروع بنزرت المدينة الذكية. لكن احكينا في جانب الطاقة، شنو هما الجوانب الأخرى الهامة معناها اليوم اللي تخدموا عليها؟ Alors, الطاقة سي ان دوسي ابار اللي يخلينا نجموا تو سويت معناتها نكونوا عمليين ونكونوا نظهروا حاجات للجران بوبليك ونظهروا حاجات زي كيف على أرض الواقع ليي للامبلوا. دونك هذه الطاقة. بالنسبة للبقية بطبيعة نحكيو على التعمير. اليوم عندنا اخر فرصه في بنزرت اترافير البروجي نتاع الجسر الثابت اللي عندنا في بنزرت، اخر فرصه عندنا المعروف بروجي القنطره. دونك اخر فرصه عندنا باش نمنعوا بلادنا من اليوربانيزاسيون انارشيك، من البناء الفوضوي ومن التعمير الفوضوي ومن الامتداد على الاراضي الفلاحيه بطريقه عشوائيه، ومن زاد كيف من المشاكل الامنيه زاد كيف اللي تنجر عليها البناء الفوضوي. اليوم عندنا فرصه اترافير بروجي القنطره اللي الدوله باش تصرف عليه اكثر من 700 مليون دينار. يلزمنا نبروفيتيو من الانفستيسمون هذايا باش نصلحوا اليوربانيزاسيون نتاع بلادنا، وعلى ذلك باش نبروفيتيو من كيفاش؟ سمح لي كيفاش باش شو العلاقه معناها ما بين القنطره بنزرت؟ وهي فرصه ان نحيي اهالينا في مدينه بنزرت على القنطره، خاطر نعرف المعاناه اليوميه معناها اللي يعيشوها من الجسر المتحرك. لكن شنو العلاقه ما بين التعمير وما بين القنطره؟ العلاقه بين التعمير والقنطره سيكو البروجي نتاع القنطره جديد تاع الجسر الثابت اسمه الوصله الدائمه بين لوتوروت 4 الى لا فيل دو بيزيرت. اش معناتها؟ وصله دائمه باش تخلينا نخلقوا دي انفراستركتور اوربان جدد، باش خلينا نخلقوا دي انفراستركتور روتيير جدد في البلاد اللي باش تولي عندنا روكاد في البلاد. اون روكاد سي اون بلي في وسط البلاد، معناتها جرح كبير في وسط البلاد. الجرح هذاك عندنا دو مانيير دو فير اون فيت، يا اما نخدموه ونردوا لي زابور نتاعو كورنيش، نردوا لي زابور نتاعو احياء يطيبوا فيها العيش، والا نتعداو بطريق ونخلطوا نلقاو احنا في حي معناتها ماهوش منظم سور لو بلان اوربانيستيك، ونلقاو رواحنا معناتها الانفستيسمون اللي عملناه هزنا لثنيه اخرى، وهزنا معناتها باش حلينا المشكله من بلاصه وهزيناها المشكله اخرى، هزيناها لبلاصه اخرى. دونك هذا الحل البوان الاولاني. البوان الثاني هو شنو العلاقه غيالمون؟ هو الجسر هذا والمشروع هذا يمس ثلث لو بيريمتر كومونال، يمس ثلث المساحه البلديه نتاع الحاليه، طبيعه البلديه الحاليه نتاع بنزرت. وقت اللي عندك مشروع باش يمس ثلث لو بيريمتر كومونال نتاعك، سي فرصه باش تصلح، فرصه باش تو ريبونس لا فيل نتاعك، فرصه بور ريبونسي لاميناجمون نتاعك، وفرصه باش تخدم زاد كيف لاميناجمون نتاعك بطريقه دورابل، وتقرا حساب لي زومبريز نتاع الترونسبور اون كومان، وتقرا حساب لي زومبريز نتاع لي بيست سيكلابل، وتقرا حساب لي زومبريز نتاع التنقل في البلاد بطريقه ذكيه، وبوركوا با لو ترانسفير دو سونتر دافير نتاع بنزرت والمركز الاقتصادي يولي سور سو بيريفيريك لا. سؤال اخير برهان، كنت تحكي لنا شنو هي منهجيه العمل نتاعكم في المستقبل، وكيفاش باش يقع التسويق معناها لمشروع بنزرت المدينه الذكيه؟
والله منهجيه العمل نتاعنا باش تكون مربوطه بالليزاكتور وباللي بروجي اللي مبرمجتهم الدوله في اللي هما بحدود كلهم كي تشوفوهم مع بعضهم مع الوصله الثابته ابري 1600 مليار في بنزرت باش يتصرفوا. دونك منهم الغاز دو فيل، منهم تطهير البحيره، ومنهم بطبيعه مشاريع اخرى تخص الماء وتخص الطاقه. اليوم باش نعملوا فات الديبار نتاعنا البوان دو ديبار نتاعنا سي بطبيعه المشاريع نتاع الدوله هذه. المشاريع نتاع الدوله هذه باش نثمنوها باش نحاولوا نخلقوا راها معاها بلوتو اون سينرجي نتاع دي انفستيسمون بريفي. وقت اللي الدوله باش تصرف 700 مليار على جسر ولا على وصله، اليوم يلزمنا احنا نبرمجوا استقطاب وشركات اخرى اللي تخلينا تخدم معنا بور لاكومبانيمون نتاع الدوله في لي بروجي هذيا باش نكثروا من لي انفستيسمون. خاطر لوبجيكتيف نتاعنا سي كو لي انفستيسمون نتاع الدوله هذوما نحاولوا ندوبليوهم اترافير دي انفستيسمون بريفي، خاطر من بعد تتحس ريالمون كي يوليو 3000 3500 و4000 5000 مليار باش يتصرفوا في جهه يوليو يتحسوا عمليا يتحسوا ريالمون. دونك هذايا المنطلق الاولاني. عمليا كيفاش باش تكون غدوه ان شاء الله لو 6 كيما اون لا انونسي نهار ليفينمون. دونك ننطلق على ان بوتي ورك شوب اللي باش ياخذ باعتبار ورشه عمل باش ننطلق غدوه في المقر نتاع الجمعيه في الكوركينج بزنس سنتر في بنزرت سرزونه. دونك باش تنطلق باش تحدد الملامح وباش تاكتواليزي الدوسي حسب لي روتور اللي جاونا الكل من لي زاتولي اللي صاروا في وسط النهار في وسط التظاهر. دونك اون فوا عملنا الشيء هذايا باش نعملوا برنامج نتاع لقاءات على كل تيماتيك كيما لا استراتيجي، كيما لو ديبلاسمون اي لا موبيليتي، كيما لينيرجي، كيما لي زاميناجمون دي باتيمون انتيليجون، كيما لا جيستيون دي ديشي، وبطبيعه الانترنت دي زوبجي اللي تخلينا بعد نجموا نعطيو دي كا دوتيليزاسيون ريال اللي باش نخدموهم اترافير اون اوبيراسيون بيلوت اللي باش تكون هي لي شونتيون نتاعنا نتاع سمارت سيتي اللي هو مشروع مهم برشا اللي هو لا بيتونيزاسيون دو سونتر فيل دو بيزرت. برهان الذوادي المنسق العام لتظاهرة بنزرت المدينة الذكية رئيس جمعية بنزرت 2050، شكرا للحضور. سادة المشاهدين شكرا على المتابعة وإلى اللقاء.